السلام عليكم ومرحبا بجميع الأحباب. اليوم عندنا موضوع زوين نتمنى ينال إعجابكم. اليوم غادي نهضروا على الكرم والجود. كلنا كنعرفوا أن ماشي كل واحد عنده الفلوس راه كريم، وماشي كل واحد مقطع راه بخيل. الحكاية أعمق من هذا الشيء، خليكم معايا نفهموا السر. الأدب كيتكتسب، كيقولوا هذا الإنسان مؤدب، يعني معاه من كيجلس وشنو تعلم. أما الأخلاق راه حاجة أخرى، الأخلاق كتخلق من بطن الأم، ماشي كتعلم غير بالكلام. الأخلاق شنو هي؟ الجود، الكرم، الصفات الحميدة، وهذا الشيء كيجري في الجينات. إلا تخلق شي واحد كريم وسخي راه جا هكاك من كرش امه، ماشي غير تربى عليه. والمغاربة كيقولوا مثل معروف: الجودة من الجدود وماشي من الموجود. حكاية حاتم الطائي دليل، هو وخوه كانوا توأم، ولكن واحد كريم وواحد بخيل. مني مات حاتم الطائي، خوه سول امه: علاش انا ماشي بحاله؟ علاش ما كنكرمش الناس؟ قالت لي: جلس الارض، انت كنت بخيل من صغرك، هاد الصفه تزادت معك فاش تزاديتي. قال لي: كيفاش؟ قالت لي: حتى في الرضاعه الفرق كان باين بيناتكم. قالت لي: مني كنتي كتكون ترضع من بزوله وخوك من بزوله، الا جا شي وليد يرضع حداك انت كتركلو وتدفعو، وحاتم كان كيعطي بلاصتو. شوف الدري الصغير اليوم، الا قلتي لي بابا اعطيني هادي وبدا يبكي وهرب، راه باين بخيل. اما الا مدها لك من نيتو بلا تردد وبلا حساب، هذاك راه سخي من طبيعته. وعاوتاني كيرجع المثل: الجودة من الجدود ماشي من الموجود. الكريم كيبان عليه، والبخيل ديما كيقلب على الاعذار باش ما يعطي والو. البخيل ديما يقول: مني يكون عندي غادي ندير، ولكن عمره ما يديرها. والقاعدة واضحة: اللي ما يعطيش من القليل ما يعطيش من الكثير. واللي غادي يخرج كريم راه كريم من بلاصتو، واللي كرم راه كرم من بلاصتو. وفي الاخير خوتي، خليو الكرم يكون طبع فيكم، ماشي مناسبة عابرة. اللي يعطي من قلبه الله كيزيدو، واللي يبخل كيبقى غير داير مع راسو. عطي على قدك وعيش مرتاح البال، حيت القيمة ديال الانسان ماشي في جيبه ولكن في قلبه. نتمنى تكونوا استفدتوا من الموضوع. نشوفكم فيديو اخر ان شاء الله. السلام عليكم.